وقت بشرت تربية الطيور كانت أول شيء هواية أو فضول لأعرف هالطيور إنه كيف بتعيش أو كيف بتفرخ أو كيف تنتج. بقفاص صغيرة كان عمري 12 سنة أو 13 سنة بهالوقت. صار لي بربي طيور حوالي 30 سنة، يعني صار عمري هلا حوالي 43. على زمان النظام كان في عنا نوعين ثلاثة، يعني كترت 4 أنواع، ما كان في اهتمام بهالموضوع يعني. تميت أتابع أنا تربية الطيور يعني لفترة بعد ما تحررت إدلب. بعد ما تحررت إدلب صار في عنا أنواع كثير من الطيور، صار يعني في اللي مختصين باستيراد تصدير الطيور صاروا يجيبوا أنواع أو أنا وصيهم، يعني أقول لهم أنا عندي مثلا أنواع بقدر بعطيكم منها مقابل إنه تجيبوا لي أنواع ثانية. يعني مثلا طائر العندليب نحن ما هو موجود عندنا، طائر الحسون الأسترالي كان ما موجود عندنا، أو الجاوا المعروف عدة ألوان له. طائر الحسون الأسترالي بتميز إنه في أكثر من 6 7 ألوان بنفس الطير، يعني مو كل طير لون، بنفس الطير في 6 7 ألوان، كثير منظره حلو. وصار عندنا فضول إنه هدول بينتجوا عنا ولا ما بينتجوا، وأنتجوا الحمد لله واشتغلوا. بعدين صرت أقول لهم خذوا من عندي يعني وجيبوا لي غير أنواع. صاروا يجيبوا لي غير أنواع. وصلت عندي بعد ما وسعت الهواية، مثلا عملت قفص كبير صرت أحط 20 نوع 25 نوع عصافير بنفس القفص. طبعا عملت قفص كبير 10 مترين أو هيك. قصف قريب يصير احيانا، مثلا مره وقعت قذيفه هون يعني بنفس البيت اللي قاعد فيه، هو وقع برميل من الجهه الثانيه. الطيور هاي كثير بتتاثر بالقصف، كثير بتتاثر بالاصوات يعني بتخاف، او اذا في عندها بيض بيعطل بيتشرك، او في عندها فراخ بيموت ما بقى بطعمي امه. بعدين اللي اثر علينا اكثر النزوح. يعني النزوح هو كان ضرب القاضي بالنسبه لنا للعصافير. انا كان عندي 20 نوع 25 نوع، يوم نزحنا من شيء اخر مره اخر نزوح فقدت اكثر من 15 نوع بسبب البرد وبسبب انه ما بلاقي محل حطهم. نحن رحنا قعدنا عند الناس، والناس نحن بشتاء يعني نزحنا بالبرد بالشهر الاول. اللي مات مات واللي انهزم وقت بدي حطهم على برندقنا. فقدت كثير انواع. ضل عندي يعني هلا ضل عندي نوعين، ضل عندي 3 4 انواع. بالاضافه هلا يعني صرت ربي، يعني اللي بيربي الطيور بيحب يربي كل شيء انواع حيوانات. صرت ربي في عندي نوعين او 3 ارانب، هذول كمان استيراد ما من عندنا يعني. في نوع اسمه كريست، في نوع اسمه بابيون، في نوع اسمه الفراشي. هذول يعني صرت ربيهم هلا من جديد يعني بالاضافه للطيور. كمان منظرهم كثير حلو ونسات كثير، يعني بتحس كانك مربي قط او شغله يعني بتدلوش فيك وبياكلوا من ايدك، ومنظرهم حلو. ان شاء الله بينتجوا عنا. هلا انا جبتهم فراخ ما بعرف بقى، ان شاء الله بينتجوا. واساسا بالنسبه لتربيه الطيور انا كنت بالاساس هاوي، يعني قفصين نوعين او 3. بعدين وقت اللي طورتها وعملت قفص كبير وصار عندي انتاج وجبت انواع ثاني، صار عندي انتاج يعني صرت بيع في ناس صارت تاخذ على غير دول، يعني ما بيقدر مين مكان بينتج هاي الانواع، مثل الحسون الاسترالي او الحسون العادي او الجاوا، الجني الخد اسود بيجي مو الجني العادي، في جني جامبو، في هاي الانواع صرت انتجت عندي. يعني انت بفتره من الفترات يعني كل اسبوع عندي 15 20 فرخ بقلب القفص الكبير. عندي شيء 200 250 طير كان كل اسبوع كان عندي انتاج 10 15 فرخ. حتى الشباب اللي بده يشتري صاروا يجوا يشتروا من عندي كمان يطوروا اللي عندهم. وحاولت انه اجيب انواع ثانيه وابعت انواع من عندي يعني. الحمد لله. بعدين تعرضنا يعني صار رجع الوضع للقصف والوضع الاقتصادي بنفس الوقت، يعني صار صعب. رجعت تقريبا لمرحله الهاوي، انه رجعت على نوعين 3 بسبب الظروف، بسبب ظروف الحرب، بسبب ظروف القصف، ظروف الاقتصادية، النزوح أكثر شيء. يعني صرت آكل هم النزوح، من وين بدي آخذهم حطهم؟ أنا ما محتار بأولادي وين بدي آخذهم إني حطهم. في أنواع راحت من عندي حتى بالمحرر ما ضل منها، الحسون الأسترالي، أو بجوز يلتقى نوع يعني عند واحد عند شخص أو شخصين احتمال يلتقى، بس بالمية 90 ما بقي منه. الحسون الأسترالي أو الحسون المنتج غير الحسون اللي بيكون بشوف بالطبيعة، أو الجاوا او العندليب. في طول العندليب اللي هي عصفور هيك قده بيجي ذنبه طوله شيء نص متر اذا بتنتبه عليه بالتلفزيونات.
حتى صوته عنده 20 25 لحن العندليب، صوته جهور كتير وحلو كتير. هاي فقدتها كلها، يعني فقدتها كلها بسبب هاي الظروف وسبب الحرب.